بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو demande d'hospitalisation، يعني المريض عندما يطلب عليه الطبيب دخول المستشفى. أول حاجة نطلبوها لهنا لاكو دو مالاد. لاكو دو مالاد وهو استقبال المريض، عنده دور كبير ومهم جدا للمريض والأهل المريض. Une hospitalisation au plus simplement une consultation، يعني دخول المستشفى ولا فحص عادي sont souvent ressentis comme un événement important pour le malade. Bien sûr المريض عنده أهمية كبيرة عندما يلقى الأشخاص يستقبلوه مليح تاع المستشفى، سواء من أعوان الاستقبال أو الأطباء أو الممرضين. كي يستقبلوا المريض استقبال جيد، المريض يحس بروحه مليح وأهل المريض كذلك. Le premier moment au plus particulièrement le premier contact، يعني أول كونتاكت للمريض ما هو sans très sentimental d'inquiétude، c'est-à-dire مشاعر القلق. عندما يجينا المريض داخل المستشفى يجي قلق، وأهل المريض ثاني كذلك يجوا قلقين. المريض عنده الألم، أهل المريض قلقين على الألم هذاك، المريض قلق جايين للسبيطار، يعني ما همش في حالتهم العادية وما همش يعني أليز. دونك نحنا الطلب يعني تاعنا نحنا لازمنا نستقبلهم استقبال جيد، ونقولوا لهم لازم نقولوا لهم باللي راهو ماهيش حاجة جراف، ونستقبلهم استقبال جيد. أول شيء كاين الانتيروغاتوار، الفحص الاستجواب. الاستجواب وهو من طرف الطبيب. الطبيب راه يستجوب يعني الانتيروغاتوار للمريض، وهنا تلقي جينيرالمون المريض تلقي عنده لونكسيتي، تلقيه ستاتير قلق ولا خايف ثاني، اوسي عنده لا بور pour exprimer par le malade et son entourage. c'est-à-dire لهنا دور الطبيب رايح يبذل مجهود باش المريض يقول وش يوجع فيه، الألم اللي يوجع فيه بكل صراحة، وكذلك أهل المريض يقولوا ثاني وش عنده المريض exact. Le paramédico devra manifester beaucoup de solliciter la réception de solliciter et rassurer, expliquer et aider. c'est-à-dire الباراميديكو دور تاعهم هنا مساعدة المريض وشرح واطمئنان المريض وأهل المريض. لازمنا نشرحوا لهم ونساعدوهم ونطمنوهم باللي المريض تاعهم راهو لاباس. La réception du malade، استقبال المريض doit être toujours prioritaire، c'est-à-dire استقبال المريض لازم تكون عنده دور مهم جدا داخل المستشفى، وهو استقبال المريض هو يخلي المريض واهل المريض يقولوا رحنا المستشفى الفلاني ولقيناه مستشفى جيد ويستقبلوا المرضى مليح ولقيناه نظيف ويهضروا مع المرضى ويعجبهم المستشفى. Il réserve un cadre convenable متكافئ pour préserver l'intimité، c'est-à-dire لازمنا ثانا نعدو l'intimité، c'est-à dire لازمنا نراسيرو préserver l'intimité مع المرض pour que نحو الخوف على المريض، باسكو المريض جاي ديجا خايف من البلاصه اللي جاي لها لوبيتال. اسك جاي باش يشق، اسك واش عنده كم تشخيص المرض الالم هذا اللي يوجع فيه واش عنده. احنا رايحين نحولوا الخوف هذاك. اول حاجه ثانا pour préserver l'intimité التخوف تاع المريض du malade، la réception dans une salle ou un bureau. le médecin رايح يستقبل المريض في بيرو ولا dans une salle avec la porte fermée، ماهيش الباب محلول والمريض قاعد ولا واقف ودايرين بيه 3 مرضى ولا 4 مرضى وقاعدين يسمعوا في المريض وش قاعد يهضر مع الطبيب. حاجة سرية، يبقى الطبيب والمريض والاسيستون ميديكال ولا سيكريتير ميديكال برك، ويخلوا المريض في راحته باش يقول وش يوجع فيه بكل صراحة.
لا بوليتيس لازم نكونوا عندنا تأدب، وهذا شرط من شروط العمل تاعنا. Les parents, plus que le malade, ont souvent tendance à dramatiser la situation et par conséquent d'avoir un comportement inhabituel. Le paramédical doit savoir calmer. Les parents, généralement, يجونا هايجين اللوبيتال، يجو خلقين اللوبيتال، يجو خايفين على المريض نتاعهم وكذا. حنا رايحين نهدوهم ونفهموهم بالعقل باللي المريض هذا راح يشوفوا الطبيب ونعدوا له لي زاناليز، ممكن نعدوا له اناليز ولا نعدوا له انجيكسيون ولا نعدوا له عمليه جراحيه ويروح سلامات. يعني مش رايحين ماهيش يعني حاجه ندراماتيزوها ونخوفوهم وكذا. وهما ثاني لازم يفهموا باللي راهم في المستشفى، لازم يحترموا المستشفى ولازم يدخلوا بهدوء للمستشفى ويحترموا المرضى اللي راقدين في المستشفى. وكذلك نفس الشيء. expliquer, aider et surtout éviter un comportement سلوك indifférent. نحاولوا ثاني avec les parents pour éviter les comportements اللي ماهوش مليح، سلوك l'indifférent ou ce qui est plus grave provoquant rire. حنا نحاولوا ثانا كوم لي انفيرمي، نحاولوا اذا سواء ستاجير ولا انفيرمي ولا كذا، نحاولوا امام المرضى او اهل المريض نحاولوا ما نضحكوش، يعني ما نستهزئوش بالمريض، نحاولوا نكونوا سيريو في المومون دو طرافاي، نكونوا سيريو. بعد العمل احرار واحد ليسالنا، اما اثناء العمل لازمنا نكونوا سيريو، نخدموا سيريو ونتعاملوا مع المريض حسب الحاله نتاعو. Le personnel paramédical est tenu de respecter la souffrance du malade. لأن البيرسونيل عمال المستشفى والبيرسونيل الشبه طبي لازم يمشوا مع الحالة نتاع المريض ولا السوفرونس الألم نتاع المريض هذاك et de sa famille par un comportement et un langage circonstancieux. c'est-à-dire رايحين يمشوا مع الأهل المريض والمريض حسب الحالة. كان المريض قراب ما حتى نحنا نكونوا شغل من اهل المريض، نكونوا شويه حتى نحنا حزنين معاهم شويه ونصبروهم وكذا. كان مات المريض لازم نصبروا اهل المريض، ماناش يعني نخلوهم برك هذوما. ستادير الدور تاعنا نحنا لازم نحسوا بالمريض. كان مات المريض نصبروهم، ما ماتش المريض وكان في حاله خطيره نصبروهم، كان في حاله جيده نقول لهم راهو لاباس. ستادير رايحين نوقفوا بالمريض، ماهوش الدور تاعنا نضربوا الابره ونعلقوا السيروم فقط، لا، عندنا ادوار اخرى غير هذا. وكور دوسبيتاليزاسيون اثناء الايامات اللي باش يقضيها المريض داخل المستشفى. لو باراميديكال دوفرا réconforter الراحة، لازم يعطي الراحة للمريض surtout si la séparation est ressentie intensément. c'est-à-dire هنا عندما نشعر باللي الانفصال بشكل مكثف على الأهل، مثلا طفل في عمره 5 سنين ولا 6 سنين ولا 7 سنين ولا 8 سنين وبعيد على أهله. في الحالة هذه لازمنا نحنا نعطوا لي سونتيمون للطفل الصغير هذاك ولا للطفله الصغيره ولا للشخص البعيد على اهله، مام ان جون ولا ان جون، نحاولوا نعطوهم دي سونتيمون ونتقربوا لهم ونحسوهم شويه حنانه وشويه نستدير باللي نعطوهم الامل، نبتسموا معاهم، نهضروا معاهم، ما نخلوهمش منعزلين هكاكا. ستادير هنا العمل نتاع الممرض ماهيش ابره او فاصمه او سيروم برك، عندنا الاستقبال تاع المريض، عندنا لو تيتر بسيكولوجيك، هذا سي رول بسيكولوجيك. ولو رول بسيكولوجيك ماهوش يتطلب باللي لازم كاين دي بسيكولوج برك. العساس عنده دور بسيكولوجي، عون الامن عنده دور بسيكولوجي، الطبيب عنده دور بسيكولوجي، الممرض عنده دور بسيكولوجي. كلها عندنا ادوار بسيكولوجيه وتساعدنا في مساعده المريض واهل المريض. répondre aux questions des parents, c'est-à-dire en cas يسخسونا لي بارون
بار تليفون على المريض، رايحين نريبوندو عليهم بار تليفون على حالة المريض، ولا في اثناء الزياره يقدروا يشخصونا لي بارون على المريض، هنا رايحين نقولوا لهم على الحاله تاع المريض بلي راهو لاباس في تحسن الى اخره. بعطف، نكونوا بعطف، نتعاملوا مع اهل المريض والمريض بعطف. لا فورماليتي d'administratif، c'est-à-dire عندما نقولوا l'hospitalisation يعني المريض يدخل المستشفى، كاين اون فورماليتي ادمنستراتيف، c'est-à-dire كاين لهنا جانب اداري باش المريض يدخل لوبيتال. Tout malade admis dans un service hospitalier doit être muni d'un demande d'hospitalisation، c'est-à-dire الطبيب يعدل له demande d'hospitalisation délivré par un médecin، مكتوبة من عند الطبيب وفيها لاغريف تاع الطبيب واسم الطبيب وفيها النقمة والاسم تاع المريض وفيها لو موتيف، سبب دخول المستشفى المريض هذا، وانا سيرفيس راح يدخل له المريض هذا اون كا فورماليتي دا ادمنستراتيف، اون كا الطبيب يطلب على المريض باش يدخل للمستشفى. كذلك ديليفري بار indiquant le motif, la demande d'hospitalisation pour bureau d'entrée. La demande هذه d'hospitalisation اللي يعمرها الطبيب ندوها المكتب الدخول، مكتب الدخول راح يعمر لنا لافيش دو نافيت كشف الدخول ويمدها لنا، ونحن بعدها نهزوها ونطلعوها الى القسم اللي باش يوقف فيها المريض نتاعنا باش يعدوا له ان دوسي ميديكال، ملف طبي. الملف الطبي bien sûr au niveau du service de personnel l'infirmier doit recueillir le renseignement suivant. الملف الطبي رايح يكتب فيه الممرض اللقب والاسم والسن والسكس تاع المريض والادريس اكزاكت دوميسيل فاميليال تاع المريض، كذلك l'adresse de personne en cas d'urgence تاع البيرسون المريض بعد، ونتاع لي بارون دي مالاد الادريس تاعهم العناوين تاعهم، وكذلك رقم الهاتف تاع لي بارون دو مالاد ولي زامي دو مالاد و بارفوا لي فوازان الجيران تاع المالاد. لي زانفورماسيون ميديكال نلقوها داخل الدوسي، لوردونونس نلقوها داخل الدوسي، لو نون دو ميديكامون بري، بارفوا يدخل لنا مريض ديجا يشرب في الدواء مثلا تاع القلب، ولا يشرب في الدواء تاع لازم، ولا يشرب في الدواء من الامراض المزمنه ودخل اوسبيتاليزي، رايحين في الحاله هذه ندو لوردونونس وندو الدواء تاعو للطبيب، سادير باش اونكا يديروا عمليه جراحيه او يعطيه دواء اخر ولا كذا، وما يكون عن بالو المريض هذا باش عنده كمرض مزمن ودواء قاعد يشرب فيه، مش مثلا نضربوا على الطبيب ما نقولوش ليه باللي المريض هذا راه يشرب في دواء وعنده مرض مزمن، لازم نقولوا له. داخل الملف الطبي نلقوا لي ريزولتا دي زيكزامان كومبليمونتير، وهم لي ريزولتا داناليز ديفيكتيف، دي زاناليز سادير بيولوجيك، وكذلك دي زيكزامان راديولوجيك. Une autorisation d'opération lorsque l'état du malade exige. Parfois, نلقوا des autorisations d'opération يعني autorisation يسينيوها أهل المريض en cas une jeune fille pour opération ولا طفل صغير ولا حالة grave يعني suspect حالة grave وكذا، يعني l'autorisation d'opération يسينيوها أهل المريض. Effet vestimentaire du malade. L'effet vestimentaire du malade, les objets de valeur seront المريض en cas جينا في حالة مثلا d'urgence remis aux parents، c'est-à-dire les objets de valeur تاعو en cas يكون لابس ذهب ولا هاز دراهم تحته ولا هاز وثائق ولا هاز مهمة وسرية أو كذلك، هذوما نمدوهم الأهل المريض، ولا يحكمهم المقتصد وهو ليكونوم من حقه يحكم لي زوبجي دو فالور كيما الذهب كيما الدراهم كيما لي تيتر كيما لي دوكيمون كونفيدونسيال، هذوما يقدر يحكمهم عنده حتى المريض يرتاح ولا يجوا أهل المريض يهزوهم افيك دي شارج. Quelques effets personnels, les affaires de toilette, livres, jouets, هذوما peuvent être conservés
pour le malade lorsqu'il n'y a pas de contre-indication d'ordre médical. C'est-à-dire في الحالة هذا اونكا المريض باش يروح للطواليت ولا باش يقرا دي ليبر ولا باش عنده دو جو سادير باش يخدم افيك دو جو بانترنت ولا كذا، هذه سور اوتوريزاسيون نتاع لو ميدسان. لو ميدسان يقدر يقول له تقدر تروح للطواليت ولا ما تقدرش تروح للطواليت، تقدر تلعب ما تلعبش، تقرا ما تقراش. سادير هو والصحة نتاع المريض هو والمصلحة نتاع المريض، باسكو كاين دي مالاد ممكن يجي رايح للطواليت يطيح، كاين اخر مش مليح ليه انا يقرا لي ليبر يعني اتيتر انتليكتويال، يعني ممكن عنده سيرميناج ماهوش لازم يزيد يقرا باش يلعب دي جوي ثاني راح يخدم المخ نتاعو سبا نيسيسير. هذوما سي على دوموند دو ميدسان تريتون هو اللي يقول له سواء اوتوريزي ولا ماكش اوتوريزي. لو تريتمون ميديكال ساكومباني فريكامون دان ريجيم. الدواء اللي يمدو الطبيب جينيرالمون راهو يتبع ان ريجيم اليمونتير كو لو مالاد دوا لو ريسبكتي، ستادير كان عنده سكر يعطوها ريجيم ناقص سكر، وكان عنده لا طونسيون يعطوه ريجيم ناقص ملح الى اخره. من خلال هذا الدرس كامل نتمنوا الشفاء الى كل مرضانا، ونتمنوا من الطلبة أن يعتنوا باستقبال المرضى. لازم نعتنوا باستقبال المرضى ونعطوهم حقهم كما ينبغي استقبال المرضى. وكذلك أهل المرضى عندما يجوا للمستشفى لازم يحترموا المستشفى ويحترموا المرضى اللي راقدين في المستشفى ويحترموا المؤسسة هذيك تاع المستشفى ويحترموا الطبيب، يحترموا الممرض، يحترموا عوال الأمن. وكذلك هنا يدخل المريض للطبيب بور كونسلطاسيون الفحص ماهوش اوبليجي باش يدخل وراه ثلاثة ولا أربعة، يعني يدخل واحد برك فيها بركة، كي يخرج هذاك يدخل وراه واحد آخر. هذا هو الدرس اليوم، نتمنى أن يعني تستفيدوا منه. لا تنسونا بإيجاب واقتراحاتكم والمشاركة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.